بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا سبحانه وتعالى يريد منا أن نوحده ولا نشرك به شيئا، وإذا لقينا الله سبحانه وتعالى بكل ذنب إلا الشرك فإن الله جل وعلا قد يغفر لنا هذه الذنوب. قال الله تعالى في الحديث القدسي: يا ابن آدم إنك لو لقيتني بقراب الأرض، يعني ملء الأرض خطايا، ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لقيتك بقرابها مغفرة. إذن القى الله سبحانه وتعالى وأنت خال من الشرك، صغير الشرك وكبيره، فإن الله لا يغفر هذا الشرك أبدا. ولذلك أيها المسلم وأيتها المسلمة، ابتعد عن الشركيات، سواء الشرك بالألفاظ أو الشرك بالأعمال أو الاعتقادات، كل أنواع الشرك ابتعد عنها، فالله سبحانه وتعالى يلاقيك يوم القيامة بمغفرة عظيمة، وهذا فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب.